كان عندك الموتور وزدتي له بيراطاس او لا زدتي له crash bars او لا زدتي له top kit، الماليطه ديال لوري، فالموتور ديالك غادي يمشي فورين. هادشي اللي رجعنا كنسمعوا مؤخرا، ولكن واش هادشي هذا بصح ولا لا؟ بقى مع الفيديو حتى الاخر باش تفهم من الاخر. قبل ما نبداو، اذا كان اول مرة غادي يطلع لك هذا الفيديو هذا، فانا احمد اللي عندي قناة ديالي على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هي ريفر رايدر number 1، كنقدم بزاف ديال المعلومات على السيارات والدراجات ولا بزاف ديال الحاجات اللي يقدروا يفيدوك في الحياة ديالك. واذا كنتي باقي ما تابونيتيش، دخل تابونا لانني غادي نفيدك بزاف. هيا بينا. مازال حتى شي واحد في الشمال ما تشبر له الموتور ديالو على حساب بيراطاس او على حساب top kit او على حساب crash bars. باقي حتى شي واحد ما تشبر، حتى شي واحد. خوتنا الدراري ديالنا في كازا والدراري ديالنا في الرباط، بعد منهم في الاول كانوا كيهضروا معاهم، ولكن حاليا ما كاين حتى شي جهة رسمية كتقول لك على انه اذا زدتي البيراطات او زدتي crash bars او زدتي الماليزا ديال اللور فغادي تخلص المخالفة او غادي يمشي لك موتور الفوري. ما كاين حتى شي واحد اللي غادي يقول لك هادشي. الحاجة اللي كاينه هي انك اذا قمت بتعديل على الدراجة النارية، قوس مفتوح، تعديل. دابا انا مثلا غادي نشري موتور عنده البولات صوفر، غادي نبدلهم بولات زورق، هذا كيتسمى تعديل. ولكن واش غادي يمشي لي موتور فوري؟ لا. يعني التعديل واحد قوس مفتوح. ولكن اذا عملت له مثلا شكابي، كان الموتور خرج واحد شكابي standard وانا عملت له واحد شكابي ديال اكرابوفيتش، فراه غادي الموتور غادي يمشي فوريا لان قمت بالتعديل ديالو. هذه هي كنعرفوها. مثلا موتور ما فيهش stage، انا نعمل stage واحد او stage جوج، هذا كيتسمى التعديل وغادي يمشي لك فوريا. فالتعديل باقي ما تقننش، باقي ما تاثرش لحد الان، باقي حتى شي جهة رسمية ما اثرت او قننت شنو هو التعديل بالضبط. فهاد الاخبار كاملين اللي كيدوروا في السوشيال ميديا ما عندها حتى شي مصدر موثوق، باقي غير هضره كتقال، غير هضره كتقال، باقي ما كاين حتى شي مصدر موثوق. باقي لحد الان حتى شي واحد ما كيخلص مخالفات على ال top kit او مخالفات على crash bars او بيراتس. هذه نقطه. النقطة الثانية هي ما تسيقش اي خبر كتسمعوا. الخبر دائما شوف المصدر ديالو، خصو يكون مصدر موثوق ومن الجهات الرسمية ديال هادشي هذا. ودابا لحد الان الحمد لله باقي ما كاين حتى شي خبر، وان شاء الله كنتسناوهم على انهم يقننوا هادشي هذا ويذكروا لنا بالضبط الحاجات اللي يقدروا اذا عدلتيهم الدرجة ديالك يمشي لك الموتور فوريا. وما كنظنش غادي يعملوا ال top kit او يعملوا crash bars او يعملوا بيراتات ثم عليهم مخالفه. وكيف العادة ديما استفاده، تلاقاو فيديو جديد. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تشاو.